Bismillahirrahmanirrahim, wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin. Bienvenue dans cette séquence de formation, toujours relative au module application des règles de béton armé aux états limites, et dans laquelle on va traiter un autre volet du calcul de structure qui est la descente de charge. Bien sûr, sous la demande d'une grande partie les stagiaires, غادي نحاول ندير هاد لا سيكونس مع لي سيكونس اللي غيتبعوها، سافو دير لي سيكونس دو لا ديسون دو شارج غادي نحاول نديرهم بالدارجه. مالوغوزمون دونك لي سيكونس بريسيدونت كنت درتهم كلهم باللغه الفرنسيه، ولكن كاين دي ستاجير اللي قالوا لك ما كاين دي شوز اللي ما كيفهموهمش، عندهم مشكل في اللغه الفرنسيه. دونك هاد لا سيكونس مع هادو اللي غادي يتبعوهم غادي نحاول نديرهم بالدارجه. بطبيعة الحال هادشي ماشي غوكوموندي بالنسبة لي ستاجير، ساشون بلي اللغة باش خصنا ندرسو هادشي لي كور هادو هما هي اللغة الفرنسية. وبطبيعة الحال حتى بالنسبة لي ريبونس ديالكم، حيت واخا تفهم دابا باللغة العربية ولا بالدارجة وهذا، ولكن راه نهار ليكزامان ما غاديش يتقبل منك انك تجاوب بالعربية، لا بدا خصك تجاوب بالفرنسية. دونك على الاقل حاولوا تبذلوا واحد شوية المجهود، يكون عندكم على الاقل شوية ديال الفوكابولير تكنيك تكونوا عارفينه بالفرنسية. ديك الساعات لي جونكسيون باش تجمعوا ما بين هاد الفوكابولير هذا، ممكن يعني ممكن تديبانيو شويه، ولكن بالنسبه للفوكابولير تكنيك نورمالمون خص يكون عندكم كلشي باللغه الفرنسيه. بطبيعه الحال هنايا غادي سي با غرافمون اللي كيهمني هو تفهمو، سورتو في هذا الموديول هذا ستا موديول كي تكنيك فيه لي كالكول بزاف، ما فيهش التعبير بزاف، دونك سي با غراف الا درناه ان شاء الله بالدارجه. المهم عندي هو يوصلكم وتفهموا شويه هاد لي دوني هادو. دونك غادي نبداو بهاد لا بروميير سيكونس ديال لا ديسون دي شارج بون introduction. Donc, le schéma général de calcul de structure. Bien sûr, ici on va parler des structures de bâtiment. Pour calculer une structure, toujours on commence premièrement par une descente des charges. Ça veut dire élaboration des calculs relatifs à la descente de charges. Les calculs ils permettent d'évaluer les charges permanentes et les charges d'exploitation supportées par les éléments porteurs du bâtiment à partir des normes françaises P0600 4 بالنسبة للشارج permanentes و 001 بالنسبة للشارج d'exploitation. Les charges permanentes ce sont les charges qui sont toujours appliquées dont l'intensité varie très peu dans le temps. يعني ديما كاينين لي شارج، ديما كاينين ما كتغيرش l'intensité ديالهم بزاف dans le temps, alors que les charges d'exploitation هما les charges dont l'intensité varie avec le temps. ça veut dire مرة كتسبق لا الشارج ديالهم، مره كتكون مره ما كتكونش. بحالاش مثلا بحال لو بوا ديال بحال لي بيرسون، بحال لي ماشين، بحال لي موبل، الاثاث اكسيتيرا. دونك مره كتكون مره ما كتكونش. دونك اون ابليك كنطبقوا لي ريغل ديال لا ديسون دو شارج اللي غادي نشوفو تو سويت باش نيفاليو لي شارج. من بعد اون باس على دوزيام ايتاب كي لو كالكولير دي ام. دونك هاد لو كالكولير دي ام هذا il nous permet de déterminer les efforts internes، يعني ولا بالمرات كنسميهم لي سوليسيتاسيون. دونك هاد لي زيفور انترن او نيفو ديال الباتيمون كنهضروا سورتو على لي فور نورمال بالنسبه لي بوطو ولي سوميل، كنهضروا على لي فور ترونشون مع المومون فليشيسون بالنسبه لي زيليمون كي سون سومي لا فليكسيون سامبل، بحال لي دال مع لي بوتر، نوطامون لي بوتر. دونك من بعد ما كنطبقوا الكالكولير دي ام وكنديروا الكالكول ديال هاد لي زيفور انترن، كندوزو لا تروازيام ايتاب اللي هي لابليكاسيون ديال لو ريغلومون بي او ال. هاد لو ريغلومون هذا il nous permet de déterminer le coffrage et le ferraillage des éléments porteurs. يعني ملي كنقولوا coffrage ça veut dire les dimensions، و الفيرياج يعني لاسيي اللي غادي يكون في هاد لي زيليمون بورتور
notamment كنهضروا على le nombre et le diamètre des barres. هاد l'opération هادي détermine الكفراج ferrage كنسميوها couramment le dimensionnement. ملي كتسمعوا dimensionnement des éléments porteurs يعني déterminer leur coffrage et leur ferraillage. Et finalement la dernière étape هي le dessin des plans. Les résultats ديال هاد les calculs نماتيرياليزيوهم في دي بلان اللي غادي يمشيو par la suite le chantier, notamment كنهضروا على les plans de coffrage et les plans de ferraillage. Donc concernant le schéma de la descente des charges, bien sûr les charges et les surcharges هنا كنهضروا على les surcharges مثلا ديال الريفيتمون ديال كيف قلنا les charges d'exploitation ديال لو بوا ديال لي بيرسون ديال لي ماشين اكسيتيرا. هاد لي سورشارج ou les poids propres etc. donc كيطبقوا على لي بلانشي. Donc il s'applique sur les planchers, puis les planchers كيدوزوهم les poutres حيت les planchers s'appuient sur les poutres, et après les poutres transfèrent ces charges vers les poteaux, et les poteaux les transfèrent vers les semelles, et finalement les semelles les transfèrent vers le sol. Bien sûr si vous remarquez هنا les charges كيمشيو من الفوق ديال الباتيمون حتى لتحت، يعني من الفوق من اللي ضال حتى لو سول. داكشي علاش كنهضروا هنا على descente, une descente des charges. Ça veut dire حتى في الكالكول on raisonne dans le calcul donc des charges des éléments اللي كاينين الفوق vers les éléments اللي كاينين لتحت. هذا بالنسبه للوساتور بوتو بوتر. parfois كتكون عندنا حتى لوساتور mur. Ça veut dire les charges au lieu ou les planchers au lieu باش يترانسفيروا les charges les poutres. هاد المره les planchers ils sont supportés par les murs، يعني les murs هما اللي يسupportيو les charges ديال les planchers. ça veut dire les planchers كيكونوا محطوطين على les murs. généralement في هذا لوكا ديال لي باتيمون اللي كتكون عندهم لا شاربونط اون بوا دونك لا شاربونط ليجير، لي باتيمون اللي هما ما تقالش بزاف، او لا حتى في لي باتيمون كونتمبوران يعني المعاصرين، ولكن بالنسبه لا بارتي فونداسيون وسورتو هنا ملي كنهضروا على ميور بورتور كنهضروا سورتو في لي باتيمون المعاصرين على يعني لي ميور لي فوال يعني لي ميور اون بيتون ارمي. من بعد لا شارج اللي كتجي من البلانشي كتمشي للبوطو لي ميور. بيان سور هناك لا ليزون والرونفورسمون ديال البلانشي ميور راه كيدار بليشيناج. من بعد لي ميور ترانسفير لي شارج ديالهم فيغ لي سوميل، et les semelles les transfèrent toujours vers le sol qui supporte هو اللي كيسupporter finalement les charges كاع ديال le bâtiment. Voilà donc في la séance prochaine donc غادي نحاولوا نيفاليو نشوفوا comment évaluer les charges permanentes. donc merci pour votre attention.